وهنعمل المقادير النهاردة. دول كوبايتين دقيق، وهنحط عليهم كمان نص كوباية سيمولينا. يا ريت تكون ناعمة، ولو موجودة عندنا ومش ناعمة ممكن نضربها في مطحنة التوابل شوية لغاية ما تبقى ناعمة. وهنحط عليها كوباية وهنجرب. احنا هنحتاج كفاية كده، يعني هي من كوباية لكوباية ونص. دي بنعملها اللي هي العجينة الصايمة، دي بنحتاجها في الأول. دي أول حاجة بنعملها يعني في قطايف. هنحتاج شوية مية كمان، والمية لازم تكون دافية يا جماعة. ودي قوامها بعد ما خلطناها كويس جدا. دي هنغطيها بقى ونسيبها لمدة مش أقل من ساعة. وده الدقيق والمية بعد ما سبناهم تقريبا ساعة ارتاحت، وبقت هي دي قدامنا. هنضيف بقى عليها 1 معلقة صغيرة من الخميرة، وهنضيف نص معلقة بيكنج باودر، وهنحط كمان عليها 1/4 معلقة صغيرة بيكنج صودا، ومعلقة صغيرة ملح سكر قصدي، وهنحط كمان رشة فانيليا. وهنبدأ بقى نزود المية الدافية، دي كوباية ونص تقريبا. بنبدأ نزودها تدريجيا. هو يفضل طبعا الخلط يكون بالهاند بلندر او بالخلاط، واحنا هنعملهم. لو انت عايزه تعمليها بقى يدوي يعني كده، هتفضلي تستمري في التقليب لغايه ما توصلي لخليط خفيف زي اللي احنا بنجيبه من بره. وهنبدأ بقى دلوقتي دي بعد ما فوتنا نص ساعة، وهي بعد ما عملنا الخلطة بتاعتنا بقى ده القوام بتاعها. وهنبقى بقى في طاسة سخنة كده، هنبدأ ننزل بيها واحدة واحدة، بس لازم تكون الطاسة سخنة ونخليها على نار متوسطة. وبنطلعها بقى على فوطة أو حاجة كده دافية علشان ما تلحقش تنشف، لأنها بتنشف بسرعة. وهنبدأ ننزل بقى بالخليط واحدة واحدة كده. بسم الله الرحمن الرحيم.